السلام عليكم، شلونكم طلابنا؟ اليوم عندنا تعاريف الكيمياء الثالث متوسط، جميعها الوزاريات. أول تعريف عندنا مبدأ أوفباو، قاعدة هولد، ترتيب لويس، نصف قطرة الذرة، طاقة. ذني التعاريف مثل ما تشوفون عندكم 10، ذني كل المهمات. نرجع نوب، عندنا نوب تعاريف ذن هماتين: السلوك الأنفلوتي، الشب، المحلول المشبع. ذن هم تعاريف وزاريات كلهن، ركزوا عليهن. عندك ذن هماتين 30 تعريف فقط، حرامات تضيع درجة، وما يقارب يجي عليهن 20 درجة، حرامات تضيعهن. ذني اضبطوهن، 30 تعريف سهلات، ما ياخذن من عندك تعب بالزايد. اذا تريد بيوم تضبطهن كلهن، واذا انت جوز حافظهن قبل فضبطهن، احسن ما تضيع درجة وتظل تتندم عايش ما حفظتهن هاي.